2019 عقبته غير هملات وتخييم بعيد على السوشيال ميديا والروتين اليومي. بت في الغابات وشفت الشلالات، تحسست النباتات ووكلت الحيوانات، تعمقت مليح في الطبيعة وتعرفت عليها شخصيا، فهمتها وفهمتني، همست لي بالمعاناة اللي راهي تمر بها بسبة أعداء الطبيعة. حاولت نفهمها بلي أنا نحارب به نحو لهم هذه العادات. فرحت شوي بصح الدمعة بقات في عينيها وقالت لي رغم هذا مازلت مهملة بزاف. ماذا بيا يشرفوني بالزيارة الغير مؤذية واللي اشتقت لها هذو الأيام. كلفتني باه نوصل للرسالة تاعها للبشرية، رسالة من صميم قلب الطبيعة. وصلتني قالت لي انت وحدك ما تقدر دير والو، لازم تقفوا كاع مع بعض باه تمحوا هذه العادات السيئة تاعهم، وبالمقابل ثقفهم وعلمهم كيف يتعايشوا معايا في سلام، وري لهم انه لازم يعيشوا بطريقة ممتعة وبسيطة تحت احضاني. سو معكم منصف زويد من الجزائر، والهدف تاعي ندير محتوى نحارب به اعداء الطبيعة بتصحيح فكرهم بالدرجة الاولى، ونسي نبسط السفر والطرق تاعو قد ما نقدر، ونعاون الناس ونثقفهم باه ينتقلوا من مرحلة الافساد لمرحلة جديدة اللي راح تبدل لهم حياتهم وتخليهم يعيشوا بايجابية. كل هذا راح يكون على شكل فيديوز في حساباتي عبر مواقع التواصل الاجتماعي، وباه نحقوا لازم نسمع صوتي ونوقفوا كامل مع بعض.